بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نكمل الجزء الرابع من الفور اللي راح يحكي عن التشيك بوكس والرينج والإنبوت نمبر. فخلينا نبلش أول إشي بالتشيك بوكس. التشيك بوكس عندنا إياه هي عبارة عن عدة خيارات، ممكن تختار عدة خيارات. عندك مثلا Selected Language Layer، اللغات اللي أنت متعلمها، تقول مثلا HTML CSS JavaScript. فتعال نطبق أول شكل عندنا إياه. طبعا أنشأت لك فولدر جديد 24 فورم بارت 4، وبداخل الفولدر عندنا index.html، آخر نسخة من الكود اللي كتبناه في آخر محاضرة. لكن شو سويت؟ عملته كله كومنت عشان ما يغلبنا في التطبيق. أول إشي بدي أنشئ أنا هون سيكشن. بداخل هذا السيكشن بدي يكون في عندي header 5، وبدي أحكي له هون selected language layer. تحت الهيدر 5 بدي أضيف input من نوع تشيك بوكس. أول إشي التايب اسمه تشيك بوكس. النيم أعطيني الاسم بدك إياه، بدي أحكي له مثلا أنا هون language 1. في داعي للآي دي؟ ما في داعي للآي دي، بدي أمسح الآي دي. تعال نسيف ونشوف النتيجة. جو لايف. ممتاز. select language layer وأعطاني هون التشيك بوكس. تعال نضيف لها ليبل. هاي ليبل، ونكتب هون امسح الفور مش محتاجينها. بدي أكتب هون مثلا HTML. سيف وتعال نشوف النتيجة. اكبس هسه على HTML واعمل submit. شو كتب لك هون؟ قال لك language 1 يساوي on، يعني انك اخترتها. معنى on انك انت اخترتها. طب submit ما بعث لك ولا اشي. انا ما بدي ابعث on، بدي ابعث value، فبكتب هون value. داخل الفاليو بدي اكتب مثلا HTML. سيف. مرة ثانية راح اختار HTML submit. بالضبط قال لي language 1 يساوي HTML. طيب ممتاز. تعال نطبق باقي اللغات. بدي أكرر هون الانبوت والليبل تحت بعض، كنترول في، كمان مرة كنترول في، وهون بدي أحكي له CSS، وهون بدي أحكي له جافا سكريبت. كمان لازم أغير هون اللانجوج، بدي أحكي له هاي لانجوج 2 وهاي لانجوج 3. وحتى كمان الفاليو بدي أحكي له هون عبارة عن CSS وهون عبارة عن جافا سكريبت. سيف. تعال نشوف النتيجة. ضاف لي إياهم كلهم على نفس السطر. كيف بدي أنزلهم كل واحدة على سطر لحال؟ بالضبط راح استخدم بريك بعد كل ليبل. سيف وتعال نشوف النتيجة. بالضبط هيك صار أحسن. بدي أحكي بدي ال HTML CSS والجافا سكريبت submit language 1 HTML language 2 CSS language 3 جافا سكريبت. طيب ممكن مثلا إذا أنا كبست على ال HTML يعمل تشيك بشكل مباشر. كيف تزبط هاي؟ مثلا أكبس على ال HTML يعمل تشيك. هون بنيجي لفكرة الليبل. مش كان عندنا شغلة بالليبل اسمها فور؟ طب هاي الفور تربط مع الانبوت. كيف بدي اربطها مع الانبوت؟ برافو، راح يكون في عندنا شغلة اسمها اي دي. بدي احكي له مثلا انه هذا الاي دي عبارة عن HTML. بعدين هون بالفور بحكي له HTML لازم يكون نفس الاي دي. سيف وتعال نشوف النتيجة. اكبس على ال HTML، هي تم اختيارها. اكبس كمان مرة على ال HTML، بطلت تشيك، صارت uncheck. تعال نطبقها على السي اس اس والجافا سكريبت. مرة ثانية قلنا في كل ليبل هيكون في عندي فور، ولازم يكون عندي في الانبوت اي دي. في الاي دي بدي احكي له مثلا سي اس اس، وهو بدي احكي له سي اس اس. وكمان هون في الجافا سكريبت في عندي فور، ونحكي له هون عندك اي دي، والاي دي هون راح يكون جافا سكريبت، وهي كمان هون جافا سكريبت. سيف وتعال نشوف النتيجة. HTML CSS جافا سكريبت، وهي submit. أتمنى تكون فكرة التشيك بوكس صارت واضحة، وكمان فكرة الفور اللي علمتك إياه هسه يطبق على كل إشي علمتك إياه سابقا. يعني باستخدام الفور بتكون داخل الليبل، تقدر تربطها مع كل إشي علمتك إياه أنا داخل الفور. تعال هسه نتعلم انبوت جديدة اسمها رينج. أول إشي راح أنشئ هون سيكشن. بداخل هذا السيكشن بدي أضيف ليبل.
وبدي أحكي له هون امسح الفور مش محتاجها، بدي أحكي له هون مثلا ليفل HTML، مستواك في HTML. بعد هيك بدي أضيف هون input جديدة اسمها range. طيب شو أعطتني هون؟ أعطتني type range وفي عندي name، بدي أخلي النيم range HTML. ID مش محتاجه، فراح أشطب ID. سيف وتعال نشوف النتيجة. ضاف لي مباشرة الرينج. تعال شوف الرينج كيف فكرته. مثلا بقدر أخلي أقل قيمة تكون 10، بقول لك بتقدر. كيف؟ في عندنا اتريبيوت اسمه ميل وبحكي له هون 10. سيف، هاي خليته هون آخر إشي. اعمل submit range HTML تساوي 10. طب آخر قيمة بحكي له في عندك ماك تساوي 100. سيف، خليها آخر إشي، وهاي submit قديش الرينج HTML 100. طب مثلا بقدر كل مرة أزيد 10، أكون مع حرك تزيد 10 أو تقل 10. هون بيجي عندك شغلة اسمها ستيب، وهاي 10. سيف، طلع هسه كيف 20 30 40 50 60 70 80 90 100، يعني قاعد بيزيد مقدار 10. المفروض هسه 90 بالضبط. طب بقدر مثلا أخلي initialize value، لو عملت refresh دائما بيكون في المنتصف. بحكي لك هون بتقدر باستخدام الفاليو بنحكي مثلا يكون دائما 20. سيف، هاي دائما كم مرة ريفرش راح يظل دائما عندك الرينج بمقدار 20. أتمنى تكون فكرة الرينج صارت واضحة وسهلة. تعالوا هسه نتعلم آخر input عندنا في المحاضرة، وهي اسمها input number. أول إشي بعد السكشن بدي أضيف بريك، بعدين سكشن. بداخل السكشن بدي أحكي له في عندك ليبل، بدي أكتب هنا أشطب أول إشي الفور. وداخل الليبل بدي أكتب year experience، الخبرة اللي عندك إياها. بعد الليبل بدي أضيف input من نوع number، حكالي type number. النيم بده يكون عندي هنا year experience، اختصار experience. والاي ما في حاجة إلها. سيف وتعال نشوف النتيجة. هون ظهر عندنا بقدر أضيف فقط أرقام، ما بقدر أضيف نصوص، فقط أرقام. وكمان في عندي سهم لفوق وسهم لتحت. هي أعطاني -1 -2. أول شغلة، في حد بيكون عنده -1 خبرة أو -2 خبرة أو 0 خبرة؟ لا، صح؟ فراح نحكي له إنه المينيمم دائما راح يبلش من 1. سيف وتعال نشوف النتيجة. ما راح ينزل عن 1. طب ماكس، في حدا بيكون مثلا خبرته 100 سنة؟ صعبة هاي، صح؟ بدنا نحكي أقصى حد في الخبرة ماكس 50. تعال نشوف هل بقدر مثلا أضيف 50؟ بزبط. طب 60، أعمل سبمت. قال لي ما بزبط، أكثر إشي عندك هو 50. متأكد راح تحكي لي لما حطيت الماكس 50 حجم النمبر قل، لأنه هو عرف إنه أنت مستحيل تدخل أكثر من 50، يعني بس رقمين، فزبط لك الستايل على بس رقمين. وهي صمت. هسه هو قاعد بيزيد 1 2 3، يعني كل ما قاعد بيزيد لك 1. بقدر أتحكم في الستيب، بقول لك بتقدر. في عندنا خاصية اسمها ستيب، بحكي له مثلا 2، كل مرة بتزيد 2. أول شي قلنا 1 3 5 7 9 11 13. أتوقع الفكرة صارت واضحة، وهيك بنكون خلصنا مواضيع محاضرتنا اليوم. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.